بالتأكيد لا يعرف عبد الرحمن الكوكبي حين رحل أن الحال بعد أكثر من 100 عام كما هو، وأن الحكام ما زالوا فاشلون ومتلاعبون مخادعون ومستبدون، وأن بلادنا لازالت كما تركها تحت الحكم العثماني الفاشل تئن تحت حكم عسكري جديد أو ديني قديم، وكلاهما مستبد. لا حرية ولا حياة ولا كرامة ولا عيش، ولا زلنا ننتظر ونكافح كي تكون بلدنا قد الدنيا أو بأي حجم. المهم أن تكون كما ينبغي أن تكون البلاد المتحضرة. يقول الكوكبي: على كل الرعايا أن تعرف من هو المستبد وكيف يكون ومن الذي يصنعه وكيف نحاسبه وكيف نتخلص منه. فلنبدأ. في ظل الحكم الاستبدادي يصاب المواطن بالقلق وعدم الاستقرار، فتعطل طاقاته وتقتل حوافزه وطموحاته، وبهذه الطريقة تحرم البلاد من عطاءات أبنائها، فالأكثرية يتصرفون حيال مؤسسات الدولة بلا مبالاة وكأنها لا تعنيهم. وفي أحسن الحالات تكثر هجرة الكفاءات العلمية والاقتصادية إلى البلاد المتحضرة، وبذلك تعطل عجلة التقدم ويسود التخلف كافة الميادين. الاستبداد لغة هو غرور المرء برأيه والتكبر عن قبول النصيحة، وهو الطاغية الحاكم بأمره أو الحاكم المطلق. أما مفهوم الرعية فعليك يا عزيزي أن تختار نوع رعيتك، فالرعية إما أسرى أو ضعفاء يعانون من الجوع والعوز، أو بؤساء في حاجة لمن يمن عليهم بحق الحياة، أو هم أحرارا أعزاء يصنعون حياتهم ويملكون قرارهم. الكوكبي يقول أن أشر مراتب الاستبداد التي يستعيذ بها من الشيطان هي حكومة الفرد المطلق الذي تولى الحكم بالغلبة، أو الوارث للعرش وهو القائد للجيش الحائز على سلطة دينية. من تلك العلاقة بين المستبد والرعية يا عزيزي ينتج الانحطاط الأخلاقي، فالمستبد يريد الرعية أن تكون كالغنم في الطاعة وكالكلاب في التذلل والتملق. نعم، وعلى الرعية أن تعرف مقامها وأن تختار نوعها. هل خلقت لتخدم الحاكم وتطيعه إن عدل أو جار، وخلق هو ليحكمها كيف شاء بعدل أو ظلم، أم هي التي جاءت به ليخدمها لا يستخدمها؟ والرعية العاقلة تقيد وحش الاستبداد وتقف حائلة بينه وبين ظلمه لتأمن من بطشه. عن أسباب هذا التحول العجيب يتفق الكوكبي مع أكثر المفكرين أن الاستبداد السياسي متولد من الاستبداد الديني، يتعاونان معا في ترهيب الإنسان وإذلاله، مستغلين أن التعاليم الدينية تدعو البشر إلى الخوف من قوة عظيمة لا تدركها العقول. وهم على مر الزمان وإلى اليوم يلعبون دورا خطيرا في شرعنة الاستبداد وإعطائه صورة مثالية مقدسة، يصورون الحاكم باعتباره ظل الله في الأرض وأنه صاحب الكلمة العليا التي لا ترد، وحولوه من خادم للشعب إلى شبه إله يملك الحكم النافذ الذي لا سبيل للاعتراض عليه أو الخروج عن طاعته، وأوجبوا له الحمد والشكر إذا عدل والصبر عليه إذا ظلم، واعتبروا كل خروج عن الحاكم بغيا، بل وأباحوا دماء المعارضين. والآن كيف يدير حاكمنا المستبد بيت المال؟ يقول الكوكبي: الاستبداد يجعل المال في أيدي الناس عرضة لسلب المستبد وأعوانه، غصبا أو بحجج باطلة أو بابتداع ضرائب باهظة تحت أي مسمى، أو زيادة خدمات الحكومة إلى أضعافها، مثل تاجر جشع لا يرحم غنيا ولا فقيرا ولا عجزا ولا شبابا يبدأون حياتهم، وينسى أنه وعد بإغنائهم قبل أن يضيق عليهم عيشهم. فالأغنياء تزداد عليهم الإتاوات والمطالبات، ويراهم أصحابا إذا دفعوا، أو يسلط عليهم زبانيته فيطاردونهم، إلى أن ينتهي الأمر بهروبهم لخارج البلاد بأموالهم.
وعن فساد المستبد وكيفية إدارته لما جمعه من مال، يقول الكاتب أن المستبد يدير بيت المال إدارة إطلاق بدون مراقبة، وإسراف بدون عقاب، وإتلاف بدون حساب، حتى صارت البلاد مدينة للأجانب بديون ثقيلة سيدفع ثمنها أجيال الحاضر والمستقبل. أمال إيه؟ أنا عامل قصور رئاسية وهعمل، هي ليا؟ انتوا مش عارفين ان انتوا نور عينينا ولا ايه؟ هل تعلم يا سيد الرئيس أن أغنى الدول في العالم لها قصر واحد؟ فأمريكا ليس لها إلا البيت الأبيض، وفرنسا ليس عندها إلا قصر الإليزيه، وألمانيا ليس لها إلا مبنى الاستشارية. فبماذا تسامي ما تفعله في بلاد فقيرة جدا تعاني من العوز والديون وتعيش في الظلام؟ يقول علماء النفس أن مستبد العرب من المتلاعبين في مصلحة الشعوب، ربما يرون مستبد الغرب مثلا لهم، لكن فارقا جوهريا بينهم وبين مستبد الغرب. فهتلر مثلا نهض بألمانيا سياسيا واقتصاديا، وستالين جعل الاتحاد السوفيتي في فترة من الزمن إحدى القوتين العظميين، والزعيم الصيني ماو تse تونغ جعل من الصين قوة تهاب رغم أن بها ربع سكان الأرض. هؤلاء أصبحت بلادهم اليوم على رأس القوائم الأولى في التعليم والصحة والرفاهية ودخل الفرد. أما أنت فاسمك مع المخادعين والمتكبرين والفاشلين، مع من يخافون من الحرية والديمقراطية والمعارضة، مع من نهبوا خيراتها وأهدروا أموالها وحرموا شعوبها من أي فرص للنهوض. الأمر بالتأكيد يحتاج ثورة، لكنها ليست تلك الثورة المشبوهة التي يدعو إليها المطاريد والهاربين أو أصحاب المصالح المجهولة والذين يريدون أن يستغلوا فرصة غضب المصريين والركوب على ثورتهم ليصبحوا بعدها لاجئين ومشتتين في البلاد مثل الشعوب الأخرى. فانتبهوا يا سادتي، الثورة الحقيقية لا تقوم على العصبية والاندفاع، بل على تفكير وتدبير. فالثورات في الغرب صنعها الفلاسفة والعقلاء والحكماء. والآن تعالوا لنعرف كيف نتخلص من هذا المستبد ب3 خطوات فقط كما يقول الكتاب. الأول يتمثل في ضرورة وجود رأي عام رافض ومعادي للاستبداد بشكل كامل، وليس مجرد رغبة بالانتقام من شخص بعينه حتى لو كان الحاكم المستبد. وينبهنا بأن الرأي العام يتحقق بالإصرار على الرقابة المستمرة للحاكم وحكومته. فالحاكم الفرد قد يصبح مستبدا إذا كان مطلق الصلاحيات ومن دون أي رقابة أو محاسبة، أو يعمل على إزاحة المعارضة، أو عمل معارضة وهمية لا تعمل إلا لمصلحتها الخاصة لا مصلحة البلاد. فإذا ما توافر هذا الشرط الأول فهذا يعني أن هناك شعبا يستحق الحرية. أما الأمة التي لا يشعر أكثرها بآلام الاستبداد ولا يعنيها ما يفعل الحاكم فهي أمة لا تستحق الحياة. أما الشرط الثاني فيتمثل في وجود الشخص البديل، يكون صاحب تاريخ في المعارضة وحائز على ثقة الرعية، وله رؤية عن شكل النظام السياسي البديل، حتى لا يترك الأمر للفوضى أو للتناحر على السلطة. ولا بد من الاتفاق على خطة واضحة لمرحلة ما بعد الاستبداد. فالكواكبي يرفض منطق الانقلاب أو الثورة لمجرد الثورة أو العمل العفوي، ويحذر من العقلية الانقلابية أو التآمرية المتسرعة التي غالبا ما تتزعمها جماعات طائفية صغيرة متشددة لا تمثل كل المجتمع. هذه العقلية التي تعتقد بأن بإمكانها أن تقضي على الاستبداد ستفرض نفسها كوصية على الناس لينتهي الأمر باستبدال الاستبداد القديم بالجديد، فتتغير الوجوه ويبقى الحال على ما هو عليه. الشرط الثالث: علينا نحن الرعية وقبل كل شيء أن نغير من أنفسنا ونعمل ضمائرنا ونحن نختار من يحكمنا أو يمثلنا، ونجنب مصالحنا وتطرفنا وانحيازنا وانقسامنا، وإلا سنظل إلى الأبد نصارع الاستعباد.
إلى هنا يا أصدقاء انتهى اللقاء. شكرا لكم لحسن الاستماع والمشاهدة، وإلى لقاء جديد.